ولك انت قتلك حلال. ابو يزن، ابو يزن، بعرضك انا هدي هدي وفهم شو صار قبل ما ترتكب شي غلطه. انا ما كان قصدي ابدا هددها لدينا.